عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. كما تعرفوا تويكا في رمضان برشا عباد تتكيف وتستهلك بنسبة 95%. ثم عباد تستهلك الحشيشة في رمضان. كما تعرفوا الحشيشة في رمضان تولي العباد على أعصابها، يعني حشيشة الدخان بين قوسين، مش حشيشة الماريخوانا. باهي. هو بيناتنا بعد شقان الفطر انواع الحشاش الكل تشوفها في الشارع وفي القهوه، ما تكسرش راسك يوفى. تويكا باش نمشيو لخالتي مباركة وباش نسالوها شنو هي الدخان اللي كان يتكيف فيه المرحوم تاع خالتي مباركة في رمضان، وشنو هو الحاجات اللي كان مدمن عليها. تبعوني. 2 hours later. عسلامة خالتي مباركة، لاباس؟ عسلام ولادي، انت منو؟ برنامج الكف هذا ولادي، حتى هو الفريجيدار فارغ ولا يتفتف. جيتك باش نسألك على المرحوم راجلك. ولادي المرحوم من مشى هو الدنيا قاينت خلاص، قاينت ضامت خلاص، ما ثم حتى شيء. حبيت نسألك شنو كان يتكيف المرحوم نتاعك، معناها شنو هو النوعية تاع الدخان اللي كان يستهلك فيه؟ ولادي لا نعرف الانواع اللي كيف فيها ولا ما ندري، انا عرفت ولادي الله يرحمه المرحوم كان يرحي في الدخان، حشيشه ياكلها اصلا، ياكلها مواكله. ولادي كان عرفت ولادي في بالي كان يتكيف التكروري، ونكبر شوي ورا يتكيف في الكريستال، ساعات يعمل dose فودكا جي بقى rosé، أربعة هينيكان مركوزين فوق الطاولة، Red Label، JB، Jour et Nuit، موخيتو، روبرتو كافالي، جاك دانيال، يعدي بيه في المبسس يا صباح، يفز على الخويا يعمل ضربات deux neuf لاطال تتواتي ضربات ماريخوانا. وليدي مرة كاينت عليه شرب زيت فران تاع كراهب. الله يرحمك المرحوم. تو احنا في رمضان توي. صار هو رمضان تو. ذكرتني في السحور ما سحرتش. باع وروح، لا تنتظر من العسل من الفرززو. الحصيل اعزائي المشاهدين، كيف ما كنتوا تشوفوا المرحوم تاع خالتي باركه طلع من نوعية اللي يتكيف ويشرب، طلع نوعية زحمة لا لا، والمشكلة وين يعيشوا ياسر. حصيلوا ان شاء الله ربي يهديه. نقول لكم شاي طيبة and peace. هشومك لا عرسنا لا خدمنا لا ترسمنا.